الله والله والله والله. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم امتحنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا. اللهم انصرنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض واغفر لنا. اللهم انصرنا بسترك الجميل الذي سترت به نفسك ولا عين ترى. ستر العرش مسرور علينا وعين الله ناظرة إلينا بها ولا يقدر علينا. والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا سامع الأصوات يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عن اللهم افتح لنا أبواب التيسير. اللهم افتح لنا أبواب التيسير. اللهم افتح لنا أبواب الخير. اللهم افتح لنا أبواب الخير. اللهم اغلق علينا أبواب الشر. اللهم اغلق علينا أبواب الشر. اللهم افتح لنا أبواب الصحة والعافية والوسع. اللهم افتح لنا أبواب الصحة والعافية والوسع. آمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احفظ المسلمين في سنة في كل مكان. اللهم احفظ المسلمين سنة في كل مكان. اللهم احفظ المسلمين سنة في كل مكان. اللهم احفظ باكستان وأهلها. اللهم احفظ باكستان وأهلها. اللهم احفظها. اللهم احفظ صاحب هذا البيت. اللهم احفظ صاحب هذا البيت. ربي يحفظه ويعطيه صحة والعافية والوسع في الرزق. ويحفظه من كل سوء ومكروه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إن رحمتك وسع من ذنوبنا. اللهم إن رحمتك وسع من ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا في الدنيا وفي القبر وفي الحشر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا في الدنيا وفي القبر وفي الحشر. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا طيبا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا طيبا. اللهم ارزقنا صحة والعافية والوسع في الرزق. اللهم ارزقنا صحة والعافية والوسع في الرزق. اللهم ارزقنا صحة والعافية اللهم ارزقنا علما نافعا. اللهم ارزقنا علما نافعا. اللهم احفظنا من كل سوء ومكروه. اللهم احفظنا من كل سوء ومكروه. اللهم احفظنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم احفظنا من خزي الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله والله